دابا غادي ندوز لكم للزاز ديال les bols، حيت بزاف اللي كتسولوا عليهم بالاحجام والقياسات اللي كاينين. البنات، هادو تا هما غيكونوا solde خطير جدا فيهم، donc restez connectés باش تشوفوا معايا العباره. اللي عجبها شي عبارة شنو غدير ليه؟ غدير ليه screen وغتدخل تخلي الحفصه اللي قالت لي اصلا ديري لهم promo message في انستغرام، هي اللي غتجري معكم باش تشوف لكم العبارات اللي كاينين والاثمنه. كل حاجة غنكتب لكم البنات شحال كيهزوا وشحال الثمن ديالهم. منين ومتولين، عرفتوا هادو؟ انا شنو زعما كنقول ديروا فيهم العسل وزبيده هكا مذوبين، البغرير ديروا فيهم الجبن، العسل، ال confiture، املو quantité قليله، ماشي pour les fruits secs. ديروا فيهم les sauces ديال. المهم راه اللوينات البنات باقي ال rose، ال violet، صفيفر، ما بقاوش كاع اللوينات في هادو. 20 درهم فقط، الثمن ديالهم واعر وجد. ال taille اللي قلت لكم البنات 20 درهم ياك؟ دابا ها هما ال taille الكبارين، هادو pour les fruits secs. هذا البنات pack، عندنا pack كامل، انا نعطيكم الثمن mais شوفوا لي الفرق. شفتوا؟ هادو pour les fruits secs، ديروا فيهم الكاطو، ديروا فيهم حليوات. راه كنت حاطاهم لكم في la page، فنين هاد ال pack. mais دابا نوريكم غير العبارات، شوفوا الاحجام بيناتهم، الفرق بيناتهم. وها هو حطيت لكم هنا باش يبان لكم ما بين الكبير والصغير، هذا هو الفرق بيناتهم. يلا اجي نوريكم ال solde مازال عند ديكور اونلاين. سمعوني البنات، هادو غتاخذوها 250 درهم فقط، ماشي هذه بوحدها، لا، غتاخذوا ال saladier اللي vraiment كتجي كبيره. انا غنوريها لكم قداش. شوفوا شوفوا، راه كبيرة par rapport هذه الصغيرة اللي وريتكم قبيله، فهمتوا؟ راه كبيرة هذه ديال واحد الكيلو، كيلو ونص، d'accord؟ كتجي مع 6 ديال الوليدات ديالها اولا 6 ديال les bols ديالها. بلاتي لا نمشي نصرفهم. شوف، كيجيو فنين، كيكونوا multicouleurs، c'est-à-dire فيهم 6 ديال اللوينات زائد ال saladier. ال pack كامل مكمول غتاخديه فقط 250 درهم عوض 330. وشوفوا ليا تبارك الله هاد الزاز قداش. هادو البنات راه ديال كيلو ونص، راه كبارين، vraiment كبار. ما عرفتش واش غيبانوا لكم، mais راه ديال كيلو ونص، غارقين واعرين. كانوا ب 160 درهم، شحال غنخليوهم؟ غير ب 130. ولكن شوفوا اللوينات فنين. ديروا screen على الموديل او اللون اللي بغيتو ودوزوا la commande. البنات، ها هو العبار الاول، انا كنقول لكم شحال كيهزوا، صافي. هذا ديال كيلو ونص ديال 130. بغات اختي تكمل الحطه غادي تاخذ ليا هاد الزاز، حتى هما كيجيو فنين. هادو البنات غيبقاو فقط 70 درهم. هادو moyen، لحقاش راه كاين صغر من هادو. عرفتوا؟ راه دابا كنعطيك هادو راه ماشي ديال الحريره ولا زعما القياس ماشي ديال الحريره، ديال الكاطو، ديال واحد نص كيلو ديال ال gâteau، les fruits secs. المهم بحال هكا، حتى هما فيهم اللوينات، نفس اللوينات اللي في هادو، في الشويبي، في ال bleu ciel. voilà، ها هما اللوينات ديالهم هادو كاملين في ال taille. ها هما الصغارين، هادو الصغار بوحدهم. donc انا ما كنهضر لكم دابا ديال 70 درهم. ها هما déjà جوج حدا بعضياتهم. هادو اللي قلت لكم ديال 70 درهم هي هاد ال forme ياك؟ راه bien sûr فيهم كلهم البنات فيهم اللوينات. وهادو كيبقاو 45 درهم، هذه la pièce 45 درهم. voilà، نتوما باش يبانوا لكم اكثر، هادو صغارين، نقدروا نقولوا فايتين زلافه الحريره واحد شويه. هادو ديال 45. البنات شوفوا شوفوا، هادو واعرين، درتهم لكم اخر مرة في ال solde. هادو البنات كي هما نتوما شوفوا les détails ديالهم، شوفوا ليا الزاز كيفاش كيجيو واعرين. هادو راه يهزوا لكم تا هما واحد الكيلو، كيلو ونص. شحال غيبقاو؟ درنا لهم ال solde اخر مرة ب 60 درهم فقط باش غيبقاو. ودابا اختي غادي ندوزو لكم les thermos à petit prix. سمعوني مزيان. اول حاجة هاد الصواني اولا البلاطوات صورتهم لكم البارح، قلت لكم فيهم 3 tailles. انا جربت لكم دابا في ال moyenne taille. غندوز لكم les thermos، نعطيكم الاثمنه مع الكويسات اللي يقدروا يجيوكم، ودوزوا la commande في انستغرام البنات، صافي. بالنسبة لهاد الكويسات كيجيو واعرين واعرين. شوفوا لي les détails ديالهم، كيجيو déjà 6 في ال blanc و6 في ال noir. البنات، بالنسبة للترموس كيجي في ال noir وال doré، وهذيك ال doré مكتوبة هكا قهوة ومكتوبه حليب، واحد فيه زيترو، واحد يترو لاروب، 150 درهم les deux thermos. المهم هادو راه بقات الكمية جد محدوده. دابا قلت لكم غندوزوهم غير في ال solde، sinon انا غنوريكم des modèles اخرين. voilà، 150 les deux. قربي عندي حفصة بعدا هنا. شوف، جبت لكم واحد les thermos qualité واعره، ما يمكنش، qualité واعرة البنات اللي كتقلب. شوفوا بعدا ال packaging، قربي قربي قربي، شوفوا لي ال packaging، داكشي de luxe. اللي كتقلب على des thermos ديال الهبال، انا غادي نوريهم لكم مفتوحين. هادو ما بغيتش نحلهم، فيهم يطرو ويطرو لاروب. شوفوا لي بعدا ال packaging، اللي بغات تعطي شي cadeau هماوي، واعرين البنات، واعرين واعرين، وغادي تشكروني عليهم فاش غيوصلوكم. اجي صوري ليهم les détails ديالهم. voilà، هادو خصهم les gants بعدا باش نصورهم لكم. كيشوفوا لي la qualité، واعرين، doré argenté كما قلت لكم، يطرو يطرو لاروب. déjà راه عندي انا exposés هنايا، ولكن شوفوا اهم حاجة اختارينا لكم هاد الكويسات ما بين doré argenté باش غيمشي لكم داكشي matché matché مع le plateau، حتى هو déjà doré miroir. غادي يصرا. قولوا لي كيفاش جاتكم الحطه. شوفوا لي هكا بعدا الكويس. كملي الفيديو، مرحبا بكم. automatiquement فاش غادي نقولوا les thermos شنو غادي نقولوا؟ هاد السكريه هادي باش تكملوا الحطيطه ديالكم. هادي 35 درهم، فنه، ديروا فيها السكر هكا، soit مقصص soit سنيده، المهم ديك الساعة اللي بغيتو. شوف. فنه فنه كتجي، والحطه جات واعره، ما تناقشونيش فيها حيت انا كنشوفها مباشره. اما les thermos راه la marque ديال شليزر، la marque المانية واعره. Les thermos فيهم la garantie. بغيتو شي حاجة de luxe، اما بغيتو شي حاجة ديال ال quotidien ولا هكا غير ديال الضياف ولا الاستعمال اليومي، راني déjà عطيتهم لكم. البنات، بزاف فيكم اللي كانوا كيسولونا على هاد ال pack و surtout هاد le produit. ورينا حفصه، شوفوا شوفوا ليا les détails ديال الزاز، ال carafe مع الستة ديال الكويسات ديالها و surtout ديال الاميره. كنأكد بلي الزواقه هنا كاينه هنا ودوري عاود، وكاينه الزواقه من اللور، زائد هاد la ceinture اللي زادوها جديدة في ال collection ديال la gamme الاميره، كتجي واعره. حتى الناس اللي بغاو يعطيو des idées cadeaux، شوفوا ليا الكويسات كيفاش دايرين، الغلاقه هنا فين كتجي، vraiment الغلاقه ثقيله، كلشي ثابت. شوفوا شوفوا ليا الكويسات واللوينات ديالهم. البنات، راه جبنا لكم حتى transparent، بالحق موديل اخر في transparent. وكاينه aussi، وريني هنايا شنو كاين هنا لتحت، الناس اللي باغيين يكملوا ال pack. شوف كاين هنا يا اختي les bols اولا ستة ديال les bols و saladier. واهم حاجة في هذا الشيء كامل la qualité واعره. كنقول لكم ال premier choix البنات، حيت راه عندنا ال deuxième choix حتى هي في هاد ال saladier، انا غنوريكم الفرق في الستوريات. وكاينين سته ديال الالوان اللي كيكونوا فيهم. voilà، شوفوا لي اللوينات كيفاش كيجيو. donc تواصلوا معنا في الرقم اللي كيبان لكم تحت ولا في انستغرام، ومرحبا بالجميع. شوفوا لي واحد الزاز غادي نحط لكم هنا. البنات اللي كانوا كيسولوا على la gamme ديال الاميرة surtout transparent، جا هذا الموديل كيحمق. شوفوا بدا la qualité ديال الزاج ديالهم والكويسات، هاد المرة جاو غير فيهم البنات سته ديال الكيسان زائد ال carafe. شوفوا لي les détails والكاس كيفاش ثقيل، كيبان لكم على الصورة sans filtre sans rien. شوفوا لي ال design ديالهم، ها هما، ها الكاس ديال l'Italie، لا الكاس لا القرعه، ال matière première ديال l'Italie، و bien sûr ال design ديالنا handmade، راه مكتوبة même si في الكاس. donc اللي بغات شي حاجة de luxe، اللي بغات شي cadeau هماوي، دوزي la commande في النمرة اللي كتبان لكم لتحت ومرحبا بكم. وبما اننا دايرين لكم ال solde خطير، فضروري خاصني ندوز لكم هاد الصواني البلديين. حلي لنا سناء، شوفوا هادو راه بعدا فيهم، حلي ليا وحده بوحده. فيهم البنات ثلاثة ديال les tailles، الكبيرة والصغيرة وال moyenne. شوفوا ليا la qualité ديالهم، شوفوا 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 كيفاش دايرين، كيحمقوا. الاثمنه غادي تلقاوهم تحت الفيديو ولا غنافيشيهم لكم نيت في الفيديو. شوفوا ليا ال taille ال moyenne، هذه راه ال moyenne، كيجي هنا بحال في واحد الدامه، كنقولوا ليها الزواقه ديال الدامه. وهذه ال grande taille، عندك باش ما يبانش لك وجهك، راه ما نعاودش الفيديو. donc voilà البنات، فيهم ثلاثة ديال les tailles. دوزوا la commande دابا في الماسنجر اولا plutôt في انستغرام ولا في الواتساب، ومرحبا بكم. النمرة نخليها لكم. من الصواني غادي ندوز لكم البلاطوات miroir اللي بزاف كيبغيو حطه روميه، ماشي حطه بلديه. donc البنات، هادو فيهم ثلاثة ديال القياسات. اول قياس غيبان لكم هو اللي حاطه، تبارك الله راه كبير، غيهز لكم حتى 16 كاس زائد جوج برارد كبارين. donc هذا تبارك الله كبير déjà، فيه شي 50 سنتيم ولا 55 سنتيم. الاثمنه غنحطهم لكم في la vidéo. بالنسبة للموديل الثاني اولا plutôt taille الثانية هي هذه اللي كتبان لكم، taille moyenne، حتى هو كيجي parfait. ال taille الثالثة هي غادي توريها لكم حفصة لهيه. ما قبل غادي نوريكم بعدا كيفاش كيجيو فيهم الكويسات. عرفتوا حطينا هاد الكيسان جاو خطيرين. شوفوا معايا les détails ديال الكويسات. البنات، الكويسات هما اللي قلت لكم déjà ديال 149 درهم، مع داك ال reflet ديال ال miroir كيولي في البلاطو لتحت كيبان vraiment الحطه هماويه. شوفوا ليا الكيسان ديال 149 درهم. شوف زومي لي على les détails ديال الكاس. voilà، 149 درهم، راه فيهم 12 الكاس. شوفوا شوفوا، سمعوني مزيان، هادو البنات فنين، كيبقاو فقط 11 درهم. هادو غير خدي منهم 4 5 6، ما غاديش تندمي عليهم. ديروا فيهم شلاضه، ديروا فيهم flan، les fruits secs، ال gâteau، شي حاجة قليله. المهم المملحات حتى هما، الفرماج، ال confiture وداكشي، واعرين، كيجيو 11 درهم. المهم هادو دوزو فيهم la commande 4 6، ما غاديش تندموا عليهم مره، كيجيو فنين. ها هما شكيلات راه فيهم. وشوفوا لي الزاز، هاد ال support الكيك اللي كيجي vraiment simple transparent عادي، ولكن هاد la touche dorée كتجي فنه فيه، كيجي شوية غارق. ديروا فيه البغيرير بحال هكا، وديروا شي bol ديال العسل هكا الوسط، ديروا فيه مسمنات، ديروا فيه كيك هكا محطوطة كاملة على كملها، وديروا فيه même si les fruits هكا في الضياف وداكشي. فاش كيجيو les invités كتبغيو تحطوا الضياف في شي طبسيل، هذا كيجي مشيك وغير ب 130 درهم عوض 150. شوفوا راه كبير البنات، شوفوا، voilà راه كبير. شوفوا راه قلت لكم غادي نتهلا لكم في الكوزينات ديالكم، غير بلاتي وحده وحده. شوفوا لي الزاز البنات، هادو اللي عندها l'espace في الكوزينه، سواء في الكوزينة ولا تحت في potager ولا شي حاجه، هادو كيداروا فيهم الثومه. اصلا الفورمة ديالهم ديال الثومه، كيبقاو 99 درهم. عرفتوا هادي شحال ثقيلة ثقيله، ديروا الثومه هنا باش كتبقى، راكم عارفين الثومه خصها شي espace اللي يبقى تنفس فيه. voilà، شوفوا لي les détails، راه كانوا ديال البيض اللي كنتو عقلتوا عليهم، دابا هاد المرة خرجوا الفورمة ديال الثومه، كتبقى 89 درهم.